السلام عليكم البنات الميمات الخوت الاخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ومرحبا الناس جداد والناس القدام، كنقول لكم مرحبا بكم في قناتي انوال، وكنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم وشكرا لكم كاملين بزاف. اليوم البنات غنشارك معكم واحد الكيك في المون عجيب، كيجي عجيب نيت، كيجي زوين البنات، كيجي سفنجي وكيجي بالكريمه زوين. انا متاكده الا جربتوها البنات هذا الكيك غيعجبكم. بالنسبه للضياف، بالنسبه لا نتوما معروضين غادي شي بلاصه تديو، مهم ديال تحمارة الوجه. نبدا على بركه الله. غنبداو بالسيرو البنات. عندي الكاس كبير ديال الماء، وعندي نص كاس ديال العصير الحامض، 4 المعالق ديال السكر سنيده، 1 فانيلا. هاد الفانيلا البنات غنخليها حتى نطفي النار لهاد السيرو ونزيدها. غندير كاس ديال الماء، نص كاس ديال الحامض، 4 المعالق ديال السكر سنيده. صافون غنديرو فوق النار حتى يغلى مزيان، عاد نزيدو فاني. بالنسبه للكيكه البنات عندي 4 الحبات ديال البيض، كاس معمر ديال الزيت، كاس سنيده، 1 فانيلا، 2 خمارات ديال 8 غرام، عندي 2 كيسان ديال دقيق الفرص مغربل، الكاس العنبه، الكاس ديال الياغورت، قبيصه ديال الملح، والقشره ديال الحامضه، حامضه صغيره. درت البيض، قشره ديال الحامضه، فانيلا، غنضرب السكر مع البيض والقشرات الحامض وفاني مزيان البنات. عاد نزيدو الزيت. من بعد من ضربت البيض والسكر والزيت، البيض عفوا والسكر والفاني والقشرات الحامض، دابا غنزيدو الزيت بشويه بشويه. الفاني دابا غنزيد الدقيق شويه بشويه ونخلط. هذه هي القوام ديالها البنات، كتجي على هذا الشكل. بالنسبه للدقيق 2 كيسان العنبه. وبالنسبه ملي تبغيو تعمروا الدقيقه البنات ديما عبروا بالمعلقه، ما تعبروش الكاس ديريكت، ضروري تعمروا الكاس بالمعلقه باش تاكدوا راه 2 كيسان. دابا غنفرغوا في هذا الليمون اللي دهنته بشويه ديال الزبده ورشيته بالطحين. دابا ها هو الكيك ديال البنات. حطيت هذا الليمون في اللاطه ديال الفران، دابا غندخلو الفران باش يطيب. دابا ها هو السيرو ديالنا البنات. غنزيد هاد الساشيه ديال الفاني ونخليه يبرد.
دابا ها الكيكه ديالنا البنات يلا خرجتها من الفران، غنخليها تبرد عاد ندوز نصوبوا الكريمه. ها هي كتجي سفنجه البنات، كتجي زوينه. هو الكيك ديالنا البنات برد شي شويه، غنديرو في التفصيل ديال التقديم. وغنسقيه السيرو اللي صايبنا. دابا غندهنوها بشويه ديال الكونفيتير باش نزينها، عاد نعمرها بالكريمه. دابا غنزينها بشويه ديال الشوكولاته البنات، شوكولاته كحل بيرميسي. من بعد ملي زينت الكيكه ديالها البنات على هذا الشكل، تقدر تزينو باللي بغيتو، بالكوك، باللوز ايفيلي، المهم كل واحد داكشي اللي متوفر عنده اللي بغا. دابا غندوزو نصوبو الكريمه. هادشي اللي طاح لي هنا البناتي سواء الكوك ولا الشوكولاط ولا ماشي مشكل، راه غنغطي بالكريمه. هادشي علاش كنزينها تزيين هو الاول، عاد نصوبو الكريمه. دابا غنصوبو الكريمه ديالنا البنات. عندي نص كاس ديال العصير الحامض، عندي كاس لاروب ديال السكر سنيده، 2 صفار البيض، نص لتر الحليب، و4 المعالق كبار ديال الكريم باتيسي. عندي الحليب، السكر حامض، وغنزيد صفر البيض، وغنخلط مزيان البنات هادشي حتى يدمجوا مزيان. عاد نديرو فوق النار. دابا خلطناه مزيان، غنحطو فوق النار والتحريك المستمر حتى تعقد لينا الكريمه. دابا ها الكريمه ديالنا البنات غندير ليه نزيد واحد الطريف ديال الزبده باش ما ديرش القشره. غنخلط باش تذوب هاد الزبده ونفرغها في الكيك ديالنا. ها الكريمه ديالنا البنات غنفرغها في هاد المول في الكيك ديالنا. صافي دابا غنخليها شي شويه تشد في راسها وندخلها الثلاجه ونتلاقى في الشكل النهائي ان شاء الله. بالنسبه للتزيينه البنات تقدر تزينوا باللي بغيتي، الطروفات ديال الحامض ولا ديال الليمون ولا ورقات ديال النعناع، ولا المهم كل واحد غيزين داكشي اللي بغا. هذا هو الشكل النهائي الكيكه ديالنا البنات، كتجي زوينه لا في الشكل ولا في المذاق. كنتمنى تجربوها وتكون الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايك والاشتراك في القناه، وكنقول لكم شكرا لكم بزاف. نتلاقاو في الفيديو القادم باذن الله. انا غنقسم معكم البنات تشوفوها.